السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم فيديو جديد كي كتشوفوا في المينياتور وفي العنوان. الفيديو على الحبوب. دونك انا كيفاش تخلص من الحبوب ومن ليطاج وكاع المراحل اللي دزت منهم وكاع المنتجات اللي انا استعملت. دونك البنات جاتني الفكره ان ندير لكم هذا الفيديو ونهضر لكم على هذا السوجي بالضبط، لحقاش واحد الصديقه ديالي لقيتها كدير واحد الغلط اللي انا ديجا كنت كنديرو شحال هادي وخرج لي على وجهي. دونك من هنا جاتني الفكره، قررت نصور فيديو نهضر لكم ولا نعاود لكم على التجربه ديالي المتواضعه مع هاد. انا كاي بنت كان فيا الحبوب كتجيني حبه جوج ثلاثه عادي، وكيمشي وكتجي واحده اخرى ومهم عادي. ولكن واحد الفتره اللي انا ما عرفتش السبب بالضبط جاني واحد الحبوب خايب، غادي نخلي لكم لا فوتو هنايا. دونك خايب بزاف، حبوب احمر وكتير كتير كتير. هاد لي فوتو اللي خليت لكم راه هنا كنبدا كينقص شي شويه حيت فريمون كان زاد بزاف. دوك لي فوتو الوالا ما لقيتهمش، مي ماشي مشكل. دونك البنات انا هاد لا بيريود جاتني مع اني ما بقيتش ساكنه مع دارنا، دونك ساكنه بوحدي، ماكلتي تبدلات، وليت كناكل في الزنقه بزاف، وكان عندي ان بروبليم هرمونال. دونك انا السبب بالضبط ديال هاد الحبوب اللي جاني فجاه بطريقه غريبه ما عرفتش. دونك كاي بنت بديت كندخل اليوتيوب جوجل كنشوف وصفات ولا علاجات للحبوب. دونك لقيت بزاف د الوصفات اللي انا جربتهم، مثلا الخميره والحامض، الحامض بوحدو، السينيال، الخل. دونك هاد الصديقه لقيتها كتستعمل الخل، وياكم البنات ديروا هاد الوصفات كلهم اللي انا قلت لكم حيت فريمون كيخرجوا على الوجه. انا سورتو الخل والحامض اي حاجه اسيد فيها الاسيد، دونك حامضه وقاصحه كتنشف الوجه كتحرق. انا فريمون الخل التفاح وجهي كان حساس، حرق لي، كنخلي لي داش بقاو لي داش خايبين، وجهي حمار وكلشي تشوط. دونك البنات واحد المره تلاقيت مع واحد صاحبتي كتستعمل واحد لقيت فرق في وجهها كتستعمل ديكومبريمي. دونك انا في الاول ترددت، ولكن قلت ما خاسره والو، مشيت لا فارماسي سولتها، قلت لها عافاك دونك ديك الفارماسي انا كنثق فيها، سولتها قلت لها عافاك اختي هاد لي كومبريمي واش مزيانين لحب الشباب؟ قالت لي ايه. قلت لها واش ناخذ 1000 ولا 200 زعما واش 100 ملغ ولا 200 ملغ؟ قالت لي خدي غير 100. قلت لها شنو الدور ديالو؟ قالت لي بهاد لا فراز بالضبط، قالت لي هذا سي ان نون تيبيوتيك كيعدل ولا كيقاد لا ماتيير غراس في لو كور. ديك لا بيريود انا كان فيا حبوب في كتافي بجوج درعاني وظهري. دونك دوك لي كومبريمي قالت لي بلي كيقادو لا ماتيير غراس في لو كور، زعما الدهون د الماكله ودهنيات الماكله، فخوماج، زبده، الزيت، اي حاجه كيعاون لو كور انه يحرق دوك الدهون اللي ما عرفتش. المهم هي ديك هي لا فراس اللي قالت لي. دونك انا تشجعت وخديتهم. دونك البنات انا ماشي طبيبه ماشي فارماسيانه، انا كنقول لكم كنهضر لكم دابا على تجربتي الشخصيه مع حبوب عانيت معاه عامين ولا عام ونص. دونك انا كنعاود لكم كيفاش عالجت الحبوب. دونك هاد لي كومبريمي ما غاليينش، دايرين 22 درهم، فيهم 20 حبه. دونك هي السيده قالت لي تبعي تريتمون تاع 6 شهور. دونك شربت الشهر الاول بان لي الفرق في وجهي. البنات الشهر الثاني ما بقاليش الحبوب في وجهي، انا نخلي لكم دي فوتو، الحبوب ما بقاليش. دونك داكشي كملت حتى الشهر الثالث، كملت التريتمون ديالي، وجهي تبارك الله صفا. دونك شنو بقالي؟ بقاولي ليطاج كما كتشوفوا، بقاولي ديطاج خايبين وقدام ما بغاوش يتحيدوا. ما خليت ما جربت باغ اكزومبل، جربت نسيت داك الماسك. دونك البنات بوغ ليطاج ما خليت ما جربت، كنت خديت دي بوماد غاليين شي شويه وكذا حيت انا كنت طالبه، دونك كيجيوني شي شويه غاليين كنقسم من المصروف ولا كنمشي كناخذهم. ديك سي ام خديت داك دي بي وايت ولا سميتو، غادي نخليكم السميه ديالو هنايا. انا واحد البنت قالت لي بلي زوين، مشيت سولت عليه قالوا لي وي زوين، خديته واش ب 300 ولا 400 درهم، درتو لمده شهرين كل ليله ما دار لي حتى حاجه
صافي بقيت كنزيد كنقلب نقلب لقيت اجانب وخليجيات كيستعملوا واحد لا مارك ذا اورديناري. نوريها لكم. دونك هاد لا مارك هادي الامريكيه كاين فيها داك AHA BHA دونك داك بيري سولوشن اللي هو هذا داك لو روج. دونك هذا عرفت بلي مجهد، وانا دوك ليطاج اللي كانوا فيا ما استعملتهمش هذا. دونك استعملتهم لاكتيك اسيد. دونك انا حرت بين جوج، هذا كيقولوا شويه مجهد يعني فاش كيكون دوك ليطاج الخايبين، هذا كيحيد ديك لابو كلها متضرره. وكان لاكتيك اسيد ديك الساعه انا ما زهمتش، سورتو وجهي كان سونسيبل وكان بحال محروق، وجهي تبدل عليا. دونك خديت لاكتيك اسيد خفيف عليه وتا هو كيعالج الحبوب وكلشي. دونك تبعته. باش نقول لكم البنات مده شهر ونص شهرين تبارك الله وجهي تنقى. ها غادي نخلي لكم لا فوتو. فوالا دونك هاد لا فوتو ما قديماش بزاف، ولكن راه وجهي هكا كنولى لي. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للحبوب وليطاج. مي بديك لا بيريود اللي كنت نستعمل دوك لي كومبريمي وهاد لاكتيك اسيد ديال دا اورديناري، كان عندي ان تريتمون اللي انا كنت كنديرو، ماشي ان تريتمون، اون روتين اللي كنت كنديرها. دونك كنعرفوا بلي ضروري جيل نيتوايون، كريم هيدراتونط زعما كده، غسول الوجه، كريم مرطب، واقي الشمس لاكرون. هاد الحاجات ضروريه البنات، حيت لاكرون كيخلي ليطاج ما يزيدوش بالشمس. وداك التقشير اللي كديري ضروري خصك مع لاكرون. من الاحسن ما ديريش في الصيف، ديري فاش يكون شويه البرد. باغ اكزومبل من دابا ندير هذا حتى شهر 5 كاع 4 خصك تحبسي، ما تبقايش تفوتي هاد الشهر، حيت لابو كتولي سونسيبل للشمس كثر. هادشي اللي كاين. وبالنسبه للجل نيتوايون، اول جل نيتوايون البنات جربت هو افاكلا البنات. اكفس حاجه ولا اكفس جل غسلت به وجهي، كنشف لي وجهي لواحد الدرجه ما كتصورش، وجهي كله بحال كتاكلو، نشوف لواحد الدرجه خايبه بزاف. دونك ما كملتش كاع داك التوب كامل، وصلت فيه نص وشويه صافي حبستو. بدلتو، خديت افين صدق لي زوين ما بيش. من بعد بدلت بهذا بيوري. دونك البنات هذا كان جاي زوين وما كينشفش الوجه وكيعاون الحبوب انه يكرم. هادشي كنهضر لكم على لا بيريود اللي كان فيها الحبوب بزاف. دونك هذا البنات زوين. ما كانش كينشف لي وجهي، وما كانش زعما كينقيه وكلشي، وكينشف الحبوب. دونك البنات كنت ناخذ دوك لي كومبريمي وكنغسل وجهي بلو جيل نيتوايون. دونك البنات كنت ندير لاكرون عادي، كنت ندير انا جربت لا روش بوزي، جربت منها بزاف، جربت افين دايلونغ وياكم البنات. سولو داك اللي غلقتو اورانج راه حالتو كيدير الحبوب، كيزيت الوجه وكينوض لك الحبوب. البنات الكريم هيدراتونط ديالكم ردوا منها بزاف البال، ما خصش تكون فيها الزيت. وي انا عندي هاد لا كريم هادي كنت نستعملها ديك لا بيريود، ودابا كنستعملها مي مره نستعملها مره كل مره شنو كنستعمل. ما ديك لا بيريود كنت كنستعمل هادي هاك نتا كنسى سميت هاد لا مارك كورسر. دونك COSRX. فوالا دونك هاد لا مارك كوريه. دونك هاد الكريم هادي كريم هيدراتونط بور لا بو غراس، البشره الدهنيه، راه اويل فري يعني ما فيهاش كاع الزيت. فوالا كتجي بحال كدهني الماء، وهي راه بصح كتهيدراتي، وريحتها زوينه فريش، ما كتحسيش بشي ريحه مي زعما فريش، هي بحال الماء. دونك هذه زوينه اللي عندها بشره دهنيه بزاف، هذه زوينه. دونك البنات دابا نجيو لا بارتي لا بيريود فاش مشى مني الحبوب. دونك البنات فاش مشى مني الحبوب
وكنت كندير داك التقشير نتاع اورديناري، كنت نستعملو مره في الاسبوع. والايام العاديه كنت نستعمل هذا السيروم. دونك هذا في الحقيقه زيت ديال واحد الورده، راه معروف حتى الاورديناري راه كان فيها، راه فيها هاد الزيت، زعما فيها هاد الزيت فيها هاد الورده هذه الزيت ديالها كيتباع كيديروا في باكاجين حتى بحال هذا. دونك البنات هذا سيروم كيدغطي مخير، والغريب في الامر انه ما كينوضش الحبوب، هو زيت وما كينوضش الحبوب. انا كنت شفت واحد الجزائر واحد ماشي جزائريات، واحد الخليجيات كيستعملوه خواتات عندهم بشره دهنيه و كيستعملوه واخا زيت ما كانش كينوض لهم الحبوب. دونك زعمت وجربته فعلا كيرطب مخير وكيصفي البشره، كيعاون كيفتح البشره ومزيان للساغن. ومثلا لي زون هكا اللي عندكم صومن مثلا هنا هذا الكود هذا وركيبات ولا، دونك كيفتح وزوين وكيرطب وما كينوضش الحبوب. دونك هذا زوين للبشره الجافه والبشره الدهنيه والبشره المختلطه، جميع انواع البشرات. بالنسبه للغسول فاش مبقاش فيا الحبوب وليت كنستعمل اكور جيل نيتويون اكور. دونك هذا في امريكا معروف بزاف. دونك البنات هذا لو جيل نيتويون كي نورمالمون هو كيفتح، مي انا شي تفتيح ولا شي حاجه ما رديتش البال زعما مع هادشي. انا اللي رديت له البال كينقي الوجه مزيان، ما كيبقاش يتزيد لك بزاف، بحال كينقسم لك زيادة الوجه وصالح جميع انواع البشره وما كينشفش الوجه. هذا هو اللي كيهمني انا. ما يعجبنيش نغسل وجهي صباح وعشيه بواحد الوجه اللي هو كيقشر لي وجهي، واخا كنضغطي فيه بزاف كيبقى هكا. دونك واحد لا كريم هيدراتون حتى هي، حيت البنات هذا غالي شي شويه، هاد لا كريم غاليه شي شويه. باغ كونطخ هذه رخيصه، هذه سيراف ديال 56 ملي دايره 45 درهم في فارماسي ولا فارماسي. المهم حتى هي زوينه ما كديرش الحبوب، زوينه. انا لابو ديالي راه سونسيبل بزاف، راه غير اكرون الا كان مزيت كيدير لي الحبوب. دونك هذه ما درتليش الحبوب، هذه ما درتليش الحبوب، وهذا الزيت ما درتليش الحبوب. دونك البنات ندوزو لدابا شنو كندير لوجهي الا ناض لي الحبوب. دونك البنات كنت باقا كنعقل واحد لا بيريود كنرجع لي شي شويه الحبوب، ماشي بديك الطريقه الخايبه باش رجع لي، ما رجع لي شي شويه. رجعت خديت دوك لي كومبريمي، خديتها 2 مرات يعني 20 يوم مشى لي الحبوب صافي، من تما ما عاودش خديتها. بالنسبه للبنات نسيت ما قلت لكم بلي الكتاف الحبوب اللي كان لي في درعاني هنايا وفي ظهري ما بقاش، حتى هنا كناض لي الحبوب. دونك ما بقاليش كاع ما عاودش رجع الى يومنا هذا. حبه وحده ما عمرها عاودت رجعت من مور دوك لي كومبريمي المره الاولى. دونك البنات ندوزو دابا الى ناضت لي حبه شنو كندير. دونك عندكم جوج حوايج، يا ما كنرش البال راسي كنطرطقها، يا كنداويها. دونك نوريكم واحد الحاجه اللي فريمون معجزه، كديريها فوق الحبه كتنعسي الغد ليه تعاوديها، ولا ديريها مثلا نهار كامل ديريها وعاوديها وعاوديها الحبه كتكرم كتمشي. دونك هي هاد الزيت، دونك هذا زيت شجره الشاي. هاد الزيت البنات والله الا معجزه. دونك هذا كونسونطري كنت جرب ديال اوريفلام ما زوينش، لا علاقه. جربت ديال لا فارماسي دوك لي زويل اسونسيال ديال الفارماسيان زعما دي مارك مزيانين اللي كناخذوهم ب 60 درهم ولا 70 درهم، ما دار لي والو. دونك حتى خديت هذا ديال دبادي شوب. دونك هذا البنات خديته شحال هادي، مالوغوزمون هنا في مكناس ما كاينش، انا خديته من برج فاس، واحد المره خديته من طنجه، واحد المره خديته من برج فاس. دونك البنات فريمون زوين ومخير الحبوب كيكرم الحبوب. انا باقي لي فيه شي شويه راني كنفكر ان شاء الله كيفاش غادي نجيبو، الا فيها حبيبات رقاق ولا حبوب زوين. المهم حبوب زوينين زعما حبوب عاديين، ماشي دوك الحبوب الخايبين اللي كانوا فيا. انا كنت خديت مثلا نقولوا معلقه ديال سودو كريم، هذا راه معروف لحب الشباب، وهذا زيت شجره الشاي، هذا ديال بادي شوب. وكنت كندير قطيرات مثلا كناخذ معلقه صغيره وندير فيها 20 قطره من هذا، ما عقلتش بالضبط شحال ولكن هكا، وكنت كنديرو فوق الحبه.
فريمون كان كيعطيني النتيجه، غير ماشي شي حاجه دغيا تحيد لك الحبوب الوجه كامل دغيا. دونك هذا البنات ماست هاف خصو يكون عند اي بنت، هادشي انا اللي كنشوف اي بنت كينوض لها الحبوب ماشي. وزوين حتى للشعر، كنت نزيدو حتى في شامبوان والشعر، وكنت نديرو في دوك لي ماسك ديال الوجه. باغ اكزومبل دابا الا دات الشوفان ودارو المسوس ولا كنت فيه قطره ديال زيت شجره، هادشي زوين حيت عنده بزاف الفوائد اخرى من غير علاج حب الشباب. دونك البنات بغيت نقول لكم بلي انا عندي اون باج انستغرام كنبيع فيها دي برودوي، منهم نيت هادو. دونك هذا ما بقاليش، هذه ما بقاليش، ولكن هذا ممكن غادي نجيبو. هذا بوغ لانستون ما غاديش نجيبو. هذا موجود وهذا موجود وهذا موجود. البنات ماشي اشهار، ولكن شاركت معكم من قلبي قسما بالله الا من قلبي لي برودوي اللي انا شاركت، زعما اللي انا بغيت. انا عارفه هاد لي برودوي ما غاديش تلقاوهم فيما مشيتو، تقدروا تلقاوهم غاليين الصراحه، انا دايره فيهم دي بون بري. دونك اللي مهتمه تلقى لو كونت انستغرام ديالي في لا باغ لويزا فرداس. دونك البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم ونكون فتكم بشي حاجه. دونك البنات اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك وابوني، حيت كنفرح وي بصح كنفرح. وكومونتير الا كان عندكم شي استفسار ولا عندكم شي فكره الفيديو قادم يعني تبغيو تشوفوا في لاشين ولا اي حاجه شاركوها معايا. دونك البنات كنشكركم ونقول لكم تصبحوا على خير.